هل تستطيع أن تصيغ لنا تعريفا عن العبيد؟ نعم، من تعريفات العبيد أنهم الذين إذا أعتقوا وأطلقوا حسدوا الأرقاء الباقين في الحظيرة، لا الأحرار المطلق السراح، لأن الحرية تخيفهم والكرامة تثقل كواهلهم، لأن حزام الخدمة في أوساطهم هو شارة الفخر التي يعتزون بها، ولأن القصب الذي يرصع ثياب الخدمة هو أبهى الأزياء التي يتعشقونها. طيب، في رأيك من هم أسوأ أنواع العبيد؟ إنهم العبيد الذين يمتلكون القصور والضياع وعندهم كفايتهم من المال ولديهم وسائل العمل والإنتاج، ولا سلطان لأحد عليهم في أموالهم أو أرواحهم، ومع ذلك يتزاحمون على أبواب السادة ويتهافتون على الرق والخدمة ويضعون بأنفسهم الأغلال في أعناقهم والسلاسل في أقدامهم، ويلبسون شارة العبودية في مباهاة واختيال. طيب، من أبشع من يساهمون في انتشار العبودية والذلة بين الناس؟ تجار الدين. للأسف تجار الدين من المشايخ حامل المباخر. نحن لسنا ضد الدين، وإنما ضد من يحاولون استغلاله لقهر الشعوب وتبرير استغلالهم لها. الإسلام هو أول نظام عالمي وضع بذور تحرير العبيد، ومع ذلك ظل الرق قائما طوال فترة الحضارة الإسلامية. لماذا؟ لأن أصحاب المال كانوا دائما في مركز القرار. مبادئ الدين شيء ومن يطبقونها شيء آخر. ما الفرق بين الأحرار والعبيد؟ الفرق بين الأحرار والعبيد هو أن الأحرار يدافعون عن أفكار مهما كان الأشخاص الذين يحملونها، في حين أن العبيد يدافعون عن أشخاص مهما كانت الأفكار التي يحملونها. من أكثر الناس عداوة للحرية ويكرهونها كراهة العمى؟ العبيد السعداء. العبيد السعداء هم ألد أعداء الحرية. طيب، يبقى السؤال: كيف تزول دولة الظلم والطغيان؟ كيف تزول دولة الظلم والطغيان؟ يجعل الله أتباع الطاغية سببا في زوالها، فحين يشبع الطغاة شراستهم يتحولون إلى رجال طيبون. حين يشبع الطغاة شراستهم يتحولون إلى رجال طيبين، وكان يمكن أن تعود الأمور إلى نصابها لولا غيرة العبيد ورغبتهم في إشباع شراستهم هم أيضا. إن طموح الخروف إلى أن يتقمص دور الذئب هو باعث أغلب الأحداث. كل من ليس له ناب يحلم به من أتباع الطاغية، كل من ليس له ناب يحلم به ويريد أن يفترس هو أيضا. يعني اللي بيخلي السحر ينقلب على الساحر هم أتباع الطاغية وأزلامه اللي بيوصلوا الظلم، فتسقط دولة الظلم. لا تصالح ولو وقفت ضد سيفك كل الشيوخ والرجال التي ملأتها الشروخ. هؤلاء الذين يحبون طعم الثريد وامتطاء العبيد، هؤلاء الذين تدلت عمائمهم فوق أعينهم وسيوفهم العربية قد نسيت سنوات الشموخ. لا تصالح فليس سوى أن تريد. لا تصالح فليس سوى أن تريد. أنت فارس هذا الزمان الوحيد وسواك المسوخ. دمتم أحرارا قابضين على جمر الحرية. الله غالب.